التغذية العلاجية لمريض السكر او اللي بيبقى عنده بدايات سكر، يعمل تحاليل ويلاقي انه السكر عالي شوية او ابتدى يعلى. طيب ايه التغذية العلاجية ليه؟ هو اصلا كتر ليه او ليه نسبة السكر زاد عنده؟ السكريات عندنا نوعين من السكريات احنا عارفين، اللي هو السيمبل كاربز او كومبلكس كارب. السيمبل كارب ده اللي هي السكريات، السكر العادي الابيض بتاعنا او الدقيق الابيض، دي حاجات كلها سيمبل كارب. يعني ايه سيمبل كارب؟ يعني بتدخل في الجسم تقوم معليه الانسولين وتزود سكر الدم في لحظتها. الكومبلكس كارب ده اللي هي النشويات المعقده. يعني ايه معقده؟ يعني هي بتاخد فيها الياف كتير، فهي بتاخد وقت في الجسم لحد لما الجسم يهضمها، فدي مش بتعلي الانسولين قوي. فعشان كده واحنا بنعمل دايت بلان او لما بيجيلي مريض سكر او بداية سكر، بنحاول نركز ان احنا ما نزودش في السيمبل كارب ده عامة في اي دايت، وبنبتدي نركز على الكومبلكس كارب وبنسبة صغيرة اللي هي النشويات المعقدة. يعني مثلا بنكتب مثلا في النظام الغذائي انه ممكن رز، بس يفضل كمان الرز البني، يفضل اللي هو العيش الحبة الكاملة اللي هو القمح الكامل. ليه؟ لانه القمح الكامل ده هو الزرعة نفسها، هي زرعة القمح اللي فيها نسبة بروتين كويسة، بتختلف عن الدقيق الابيض. الدقيق الابيض ده هو القمح بس هم شالوا منه النخالة اللي هي فيها الالياف والبروتين الصحي، وخلوا الحاجة اللي هي مش صحية خالص اللي هي بترفع الانسولين في الدم. فعشان كده لما بنكتب في اي دايت بلان سواء في سكر او ما عندناش سكر، بنكتب حاجات صحية عشان الجسم ياخد كفايته او ياخد احتياجه من البروتين ده او من القمح الكامل، وكمان ما يجوعش بسرعة ويستفاد بالالياف اللي موجودة فيه. كمان من الحاجات المهمة لمريض السكر او كمان في الدايت بلان العادي الخضار والفاكهة اللي فيهم الياف كويسه، هو تقريبا كله. بس في مشكله ان احنا مش بنقارن الفاكهه بالخضار. الخضار مفهوش نسبه سكر عاليه او كتير، الخضار في الفاكهه فيها نسبه سكر، فعشان كده احنا بنخلي بالنا انه بتبقى كميه الفاكهه ليها نسبه معينه لكل شخص بحسب حالته، بحسب الوزن بتاعه، وبحسب الحاجات اللي قلنا عليها قبل كده. والنشويات ممكن نزودها شوية او الخضار ممكن نزوده شوية، وبنحاول نركز انها تكون الخضار اللي فيه الياف عالية، اللي هو مش نشوي، اللي هو مش زي البطاطس والحاجات دي ممكن ناخدها كنشويات. خلاص، يبقى دلوقتي لو انا مريض سكر او بداية سكر، انا محتاجة اخلي بالي من السكر المضاف اللي هو السكر الابيض، محتاجة اخلي بالي من الدقيق الابيض. طيب اكل ايه؟ محتاج اركز على الفاكهة بنسبة قليلة شوية، الخضار اللي فيه الياف عالية، الخيار والطماطم والسبانخ والكابوتشا او الخس، الحاجات الخضرة كلها دي مهمة جدا. الجزر، الفلفل الالوان، الفلفل الاخضر، كل الحاجات دي برضو كويسه، البقدونس والكرفس، كل الحاجات دي الياف بتفيد الجسم وبتساعد ان هو ما يعليش الانسولين فيه. طيب ايه تاني؟ قلنا الحبوب الكامله اللي هي حبه القمح الكامل، وكمان الفول والبسله والعدس، كل الحاجات دي تنفع لمريض السكر وحلو وكويسه وفيها نسبه نشويات مش مضره ليه. بنكتبها للشخص اللي عنده بدايه سكر، بس بنحاول نكتبها بنسب معينه عشان يستفيد منها وكمان ما يعليش الانسولين. طيب ايه كمان بقى بالنسبه للبروتين بنخلي بالنا منه؟ انه ما ناخدش بروتين فيه دهون عاليه. ليه؟ لانه ده برضو بيساعد على الجسم برضو ما يبقاش في حالته الطبيعية. فاحنا بنحاول كمان الألبان بنحاول ناخد الحاجات السكيمد اللي هي قليلة الدهون. طيب اللحوم برضو قليلة الدهون، الفراخ، اللحمة قلنا عليها، الفراخ كمان بنحاول نكتب الصدور، ممكن ناخد حاجات فيها نسبة دهون خفيفة بس ما تبقاش ده الأساسي. طيب الدهون في دهون صحية ولا كل الدهون غلط؟ لا، في دهون صحية زي زيت الزيتون وده مهم جدا عشان فيه اوميجا 3. كمان الاسماك الدهنية مهمة جدا اللي هي زي السلمون، بس هو غالي طبعا
اوميجا 3 وممكن نستفاد منه التونة، بس نحاول منكترش منها عشان الزئبق اللي فيها. كل الحاجات دي صحية وكويسة، وهتدي للشخص سواء اللي عنده سكر او اللي بيعمل دايت، هتديله كفايته واحتياجه من البروتين والهيلثي فات والنشويات اللي هي الكومبلكس. اوكي طيب في ايه تاني؟ المكسرات، بس طبعا نحاول ناخدها بنسب قليله شويه لان هي الكالوريز فيها عاليه، فيبقى المكسرات والدهون الصحيه اللي قلنا عليها هي كويسه بس بناخدها بنسب قليله. يعني مثلا المكسرات بناخد مثلا 5 8 10 حبه كده صغيرين، ممكن ناخدهم سناك مع قهوه مثلا وفاكهه، ده كده سناك كويس جدا. ايه تاني كويس؟ نحاول نخلي بالنا انه حاجات برضو ما تتعبش القلب او تسد الشرايين، او كل الحاجات اللي قلنا عليها دي صحية جدا، مش بتعلي السكر في الدم، فبالتالي السكر لما بيتظبط هتلاقي حاجات كتير قوي اتظبطت في جسمك. مشكلة علو السكر ان هو بيأثر طبعا في حاجات كتير قوي احنا عارفينها، بيأثر مثلا في اعصاب الجسم، بيأثر في الشرايين، هو من ضمن الحاجات اللي بتعلي الدهون. ليه؟ لانه انا الدهون بتعلى مش بس بسبب الدهون الغير صحية، لا بسبب كمان ان انا سكر الدم عالي عندي، فالانسولين بيعلى، الجسم مش بياخد كفايته من الفيتامين اللي داخله، فبيبتدي الجسم ايه زي ما قلنا قبل كده يصوت ازاي؟ بيصوت بان هو ايه؟ يبتدي يشتكي، فتبتدي اعراض سوء التغذية تبان عليه. فمحتاجين نخلي بالنا من الحاجات دي، محتاجين نظبط اكلنا، ممكن كل فترة ناكل حاجة من الحاجات اللي هي مش صحية. يعني طبعا لو اتعودنا خلاص، يعني لو انا اتعودت ان انا اكل الاكل الصحي كويس اللي قلنا عليه حلو، مش قادر وخلاص ممكن مرة في الشهر اكل. طبعا من ضمن الحاجات الغلط والغير صحية المقليات، يعني السمك المقلي او الفراخ المقلية او الحاجات دي كلها، طبعا دي غلط، دي بتعلي السكر وبتأثر على القلب وبتأثر على الشرايين وبتأثر على كل حاجة. ممكن كل فترة تاخد مرة حاجة كده ايه يعني تتبسط بيها شوية. وصدقني لو اتعودت على نظام صحي مع الوقت انت خلاص هتبقى رافض الحاجات التانية دي، هي مسألة تعود. لو محتاجين اي اسئلة ابعتولي. انا كمان زي ما قلت لكم قبل كده عاملة باكجز للي عايز متابعة يومية، انا بتابع معاك يوميا، ببقى معاك اونلاين، بتبعتلي لو عندك اي سؤال وبتابع معاك، ابعتلك ارد عليك لو عايز تسألني في اي حاجة. وكمان في المتابعة الاسبوعية الوزن والمقاسات، وبنشوف نسبة الدهون اللي نزلت، بنتابع كل حاجة.